ححط لج فيديو تشوفيها، أكلة صينية كلش طيبة. وعندي بصل extra، أنا أحب هذا النوع من البصل، وعندي ليمون وعمبة وفلفل وزيتون. okay، حناكل هاي الأكلة وأني أحبها وأموت عليها، أموت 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 عليها. هاي نوع من المعكرونة، يا صينية يابانية، والله ما أعرف شو اسمها، but I mean I don't know، ما أعرف إذا عندكم بالعراق. خلي أشوفك إياها، ما أعرف يعني إذا عندكم بالعراق. okay، خلينا نتقرب وناكل. أوه طيبة، أنا أحبها، أموت عليها. جايبة العمبة، هحط لك فيديو شلون طبختها.